سوق الصالحين مدينة سلا. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نتعرفوا فيه على سوق الصالحين ديال سلا، واحد السوق اللي تيعمر بالسبت في العشية ولا الحد، هو الحد كيكون عامر اكثر. كيف ما كتشوفوا فسوق زوين الله يبارك. بالنسبة لي ما عارفينش البلاصة بالضبط، ما عليك الا تدخل Google Maps taper سوق صالحين سلا فغيطلع لك هو الاول في ال recherche. كيف ما كتشوفوا ها هو خرجنا هو الاولاني في ال recherche، ها localisation ديالو. بالنسبة للناس اللي ما باغينش يستعملوا ال map فراه قريب ل terminus حي كريمة، terminus ديال ترامواي. يعني الا جيتي من الرباط شديتي ترامواي فراه غتنزل في terminus ديال حي كريمة وغتكمل واحد شوية على رجليك، même pas واحد 3 دقائق. هذه هي البليصه كيف ما كتشوف في localisation سوق الحمام، فهي البليصه ديال فين كيعمروا الحمام والفراخ والدجاج. هانتوما شوفوا معايا الناس اللي غيجيو بعاد، ها هو terminus ديال حي كريمة وكتزيد واحد شوية على رجليك même pas 3 دقائق وها انت في سوق ديال الحمام. سوق معروف بالحمام وبالفراخ. المهم خليكم معايا نشوفوا مشاهد حيه من هذا السوق. يلا let's go. السوق هو هذا كما كتشوفوا، كتاكيت صغيورين اللهم بارك، الثمن ديالهم 2 دراهم اللي بغى يتولع. كتاكيت ديال ال hollandaise كاين هنا اخي حسن ال hollandaise وشنو اخر؟ كاين تما ال pado، كاين كاع ديال ال hollandaise، هذا ال pado الشامبو. تبارك الله. كوبله ديال الصابل بودره، هي انتيوه صغيرة. هي من هنا. شحال الثمن ديالهم اخي حسن؟ كاينين ثلاثة البياسات كبار 120 درهم، كاينين الربعه صغار ها هما 90 درهم، هادو 70 درهم. الله يبارك اخي حسن. سير برايك. سلعه ديال الدار هادي اخي حسن. ديال الدار هادي شربيله، هاد الصابل البوته طالع ديك. تبارك الله الله يبارك. انا الخوت اللي بغا يتولع مع حسن. انا تبارك الله. الله يبارك اخي حسن. الناس ديال الطويرات اللي بغات طويرات. شالين هاد الكوبلان يا خاي المرضي شي بيضو. عندنا الولاد، عندنا الوليدات في سنيدقه. عندها ثلاثة وعاد مبيضه، بيضت يوم. تبارك الله. ها هي كوبله عندها ثلاثة د الوليدات ويلا حطات بيضة اليوم. شحال الثمن قلتي؟ 700 درهم. 700 درهم بقفزه كل شيء complet. انا اللي بغيت ولا الله يسخر خويا اللهم بارك. وهذا ال récessif هنا شحال داير؟ الجمعية هذاك 2400 البياس ديال الجمعية. مرام باقيين. تبارك الله والله يسخر خويا. شحال هاد القفوزه العموم؟ صور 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 خابور. شحال القفوزه؟ لا ما تصور. لا انت ما نصوروكش. لا ما نصوروكش العموم. شحال القفوزه؟ 50 هذا 50. 130 داك 100 داك 80. الله يسخر العموم. شحال الوليدات ديال القنيه العموم؟ 50. شحال الوليدات؟ ها؟ شحال الثمن ديالهم؟ هذو 20. تبارك الله. تبارك الله على السي ايوب. شالين واصل فيهم يا خي ايوب؟ فيهم اخويا واصل 120 درهم. تبارك الله. دجاجات بياضات 100 درهم اخي، الثمن مناسب. الله يبارك. الله يسخر اخي ايوب. كاين الكوبل هادي ديال البراهما grande taille 600 درهم، وهاد الفريريج هذا تباع 90 درهم. بالنسبة لهاد الصرامه 250 درهم. كاينه الدجاجات ديال الفيوم شي حاجة اللهم بارك، الثمن ديالهم 110 درهم اللي بغاهم مرحبا. كانت هذه توليعه خفيفة ظريفة. نسينا ما ولعناكمش في الحمام والمقنين. السيمانة الجاية ان شاء الله نولعوكم في المقنين والحمام. تهلاو ليا في راسكم ونهاركم مبروك.